عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1035، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وفي المبدأ الرابع من مبادئ الشريعة الإسلامية اللي هو العدل والقسط. وفي مقدمات قبل أن ندخل في موضوع العدل والقسط، ويعني هذه المقدمات تركز على فرعون بأنه كان التناقض الحقيقي مع العدل والقسط. ولأن فرعون هو مثل حي لا يزال سائدا ومتحكما في كوكب المحمديين. احنا قلنا أن فرعون كان يخشى من بني إسرائيل، وكان بيضطهدهم وخايف منهم. وشيء طبيعي بقى هنا نتساءل، يعني إذا كانوا بني إسرائيل مستضعفين وهو احتكر القوة واحتكر السلطة واحتكر الثروة، ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون؟ يعني احتكر القوة واحترك الجنود كلهم تبعه، والملأ كله تبعه، والثروة كلها تبعه، ودول ناس تحت سيطرته. بيخاف منهم ليه؟ هنا بقى الجانب الخفي في نفسية المستبد، أنه يخاف من الوعي. يعني ليه بقى حكاية الوعي؟ يعني هناك مثلا في الهند في عقيدة التناسخ، هناك عندهم الناس اللي هم المنبوذين، اللي هم أقل طبقة، اللي هم الفقراء، بيرضوا بالفقر. ليه؟ لأن عندهم بيقول لك إن إذا رضيت بالفقر بقى روحي هتتناسخ في حاجة أعلى. إذا أرضى بالفقر عشان خاطر روحي تتنافس، تطلع بعد كده وتبقى في إيه؟ في صورة حاجة حلوة. لو ما رضيتش فروحي هتخش بقى في خنزير، تخش في كلب، تخش في قطة إلى آخره. فعقيدة التناسخ عند الجماعة الهندوس تجعل الضعيف المظلوم راضيا بضعفه وظلمه، وأن يكون مظلوما. يعني لو كان هناك وعي سيعرف بالضبط، يعني أنه هو ما يصحش، ده ظلم، وهذا الظلم لابد أن يواجه، ولابد أن يغير ما بنفسه إلى آخره. فدي حكاية الوعي دي أكثر ما يخاف منه المستبد، وهو ده اللي كان سبب يعني ما تعرضت له من اضطهاد، مع أنني لا أعمله بالسياسة. أنا أعمل في الإصلاح الديني والإصلاح السياسي سلميا، بدون يعني أن يكون لي مطمح سياسي. يعني مش خدام عند يعني عند الفرعون بتاع مصر، ولا خدام عند حد. أنا بقول ما أقول ولا أنازع أحدا في ملكي، لكن هم كانوا يخافون. ليه؟ لأنني أوقظ الناس. لأن البداية إيه؟ البداية أنك حين تقدس بشرا، هو تقدس الكهنوت الموجود، وتسمع لكلام رجل الدين وتعطيه عقلك وتمشي حافي، فبيركبك، وهو في نفس الوقت مركوب من الحاكم. فالبداية ان انت لما تضرب في رجل الدين، تضربه مش هتقتله، لكن تضربه يعني تظهره على حقيقته انه كذاب ومنافق. فبالتالي الفرعون اللي راكب فوقه هيقع. وهيبتدي الانسان بقى يقول لك الله، يعني ما فيش فيه الا ربنا سبحانه وتعالى، هو صاحب الملك، واحنا كلنا ربنا خلقنا سواسية. فمن هنا بقى الوعي ده هيبتدي يضرب في سلطة الفرعون. فالفرعون ضد الوعي، وعشان كده زي ما قلنا ان فرعون وجه كل ضرباته لبني اسرائيل، لان هم كان عندهم نوع من انواع الوعي بسبب يعني ما نزل سابقا على اسلافهم من كتب سماويه. الوعي عالي جدا في الدولة الديمقراطية، وهو وعي يشمل ما نسميه بالحاكم، أو ما يسمونه هناك خدم الشعب public service، ويشمل الشعب. يعني الدستور الأمريكي يقول لك we people، يعني نحن الناس، نحن الشعب. فالشعب هو صاحب السلطة. الوعي بيشمل الشعب ويشمل من يخدم الشعب. ليه؟ لأن اللي بيخدم الشعب
سواء كان مثلا رئيس. يعني دلوقتي حاليا موجود في امريكا كام رئيس عايش؟ يعني شوف بقى كم واحد بقى من مش فاكر بقى يعني كم واحد يعني من قبل ريجان والراجل الطيب ده اللي هو اللي عمل اتفاقية كامب ديفيد إلى آخره، رؤساء سابقين وأحياء. يعني الرئيس بياخد الفترة بتاعته إذا كان فترة أو فترتين، وبعد ذلك يرجع مواطنا عاديا يمشي آمنا بين الناس، يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. وهو الوعي بتاعه بيقول ده كده أحسن له، أحسن له أن يعيش ياخد السلطة وبعدين يروح بيته، وبعدين بعد ما يخلص السلطة يبقى مواطن عادي ومحترم إلى آخره. التاني المستبد ما عندوش وعي. ليه؟ لأن هو لو فكر كويس، هو لما بيجي يظلم الناس ياخد. أنت لما بتقتل واحد في الصعيد ويبقى عليك طار ما بتقدرش تنام، لأن تتوقع بقى أن صاحب الطار هيجي يقتلك. طيب لما يكون واحد مستبد وقتل ملايين وعذب ملايين وسرق بلايين، يعني هو يعني عليه طار لملايين الناس، إذن هو يتوقع أن الناس ديت هتقتله. وضحاياه من المعذبين ومن القتلى يعني بتجيله نايت ميرز، يعني تجيله أشباح تهدده وهو نايم، وبعدين لا يثق بمن حوله، ممكن واحد من حوله يتآمر عليه، فهو يعيش في رعب. إنه الأحسن له إن هو يكون ديمقراطي، يتولى الحكم 4 سنين أو 8 سنين، وبعدين يروح وآمن وفي حراسة الناس، يمشي ويركب الدراجة بتاعته زي الست ميركل بتاعت ألمانيا. انت تعرف، هل انت عارف الرئيس بتاع فنلندا اسمه ايه؟ او الرئيس بتاع النرويج اسمه ايه؟ او الرئيس بتاع السويد اسمه ايه؟ ما تعرفش. ليه؟ لان الشعب السويد هو اللي معروف، شعب النرويج هو المعروف، شعب فنلندا هو المعروف، شعب هولندا هو المعروف. اما الرؤوس يعني الرؤساء والملوك وكذا وكذا ما حدش يعرفهم. وده لان هم عايشين حياتهم تمام التمام، يمشون في الشارع، يحترمهم الناس، بيأدي المدة بتاعته ويروح إلى آخره. فهنا منتهى الوعي أن يرضى من يخدمه الشعب، يرضى بوضع أحسن لنفسه. أما الثاني المستبد هو ليس لديه وعي، وهو لما يختار أن يكون مستبدا يبقى يختار لنفسه أسوأ حياة يعيش في رعب. ولكي يعني يشعر بالاطمئنان لابد أن يعذب ويظلم الناس، يخوف الناس، وكلما ظلم الناس خاف أكثر من الانتقام، فيزداد ظلما ويزداد خوفا ويزداد ظلما ويزداد خوفا لغاية لما يقتل أو يعزل أو تبقى نهايته زي الزفت كما يحدث الآن. فليس في بلاد المستبد وعي، لا وعي عند المستبد ولا وعي عند الشعب المغلوب على أمره. فاحنا بنقول انه لابد لكي تكون للشعب قوة لابد ان يكون لديه وعي. الوعي هو الذي يحول الناس، يغير ما بداخلهم من خوف ومن خنوع ومن خضوع ومن ثقافة العبيد إلى شيء آخر، إلى العزة وإلى يعني الشجاعة وإلى الإقدام وإلى المواجهة، وإلى أن يكون يعني نشطا مدافعا عن نفسه وعن غيره، لا يرضى أن يظلم أحد، لا يرضى أن يظلم أحدا ولا يرضى أن يظلمه أحد. اللي يعمل كده بقى، اللي بصل إلى هذه المرحلة، هو الذي يؤمن بالله جل وعلا وحده لا شريك له. ليه؟ ده ربنا لا أعلم من أول. ربنا سبحانه وتعالى يقول إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يمكن هنتعرض لكده في حلقات قادمة، لكن هو دلوقتي يعني أنت ربنا مش هيغير اللي فيك إلا إذا ما أنت بذاتك أنت اتغير ما بنفسك، اتغير الخضوع إلى عزة والخشوع إلى خشوع لله جل وعلا وحده. إذا خفت الله جل وعلا وحده لا يمكن أن تخاف من الناس. يعني هو ده موضوع طويل وهنتعرض ليه في حلقات سابقة يعني آتية إن شاء الله. لكن احنا كده يعني بكل بساطة بنقول إن هو الناس بتخاف على إيه؟ بتخاف على الرزق. يقول لك يا عم أنا صاحب عيال،
أنا لما جيت وحالوني للمجلس التأديب في 5/5/85 عشان خاطر 5 كتب طلعتها، فاتفقوا معي قالوا يعني كذا وانا كذا وبتاع، وانت صاحب عيال واحنا داخلين على رمضان وانت مش عندك الا المرتب بتاعك. قلت لهم كلمه واحده بس، قلت لهم لو كان رزقي متوقفا على الدراسه اللي هي المكان اللي في جامعه الازهر، لاتخذتكم الهه، لكن انا رزقي في يد ربي جل وعلا، واذا كان ربنا بيرزق شيخ الازهر فهو هيرزقني، فالرزق من ربنا مش منكم، فانا ما اخافش على حكايه الرزق. لما خفت بالقتل وبتاع قلت يعني قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا، قلت يعني قوله تعالى قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ولكل اجل كتاب. فاذا يعني في حاجات حتميات وده كتبنا فيها وتحدثنا فيها، هذه الحتميات هي لا مهرب منها ولست محاسبا عليها، اللي هي ما يخص الميلاد وما يخص الموتى وما يخص الرزق وما يخص المصائب من خير أو شر أو الابتلاءات. طيب انت دلوقتي الحاجات ديت محددة، فانت هتخاف من البشر ليه؟ ما هو لو الحاكم عايز يقتلك، هو لما بده يقتلك هيقتلك في الموعد المحدد لقتلك طبيعي وفي المكان المحدد لقتلك. انت هتموت بطريقة تانية لا تستطيع ان تهرب منها، إذا جاء أجلك لا تتأخر ساعة ولا تستقدم، ولو جري وراك الحاكم بكل كذا عشان خاطر يقتلك وليس ذلك يعني مقدرا لك، لن يستطيع أن يقتلك. الرزق بتاعك هيجي لك غصب عن عينك، لو طفشت منه وهربت منه هيجي لك، ولا يستطيع أحد أن يمنع عنك رزقا قد كتبه الله لك، ولا يستطيع أحد أن يعطيك رزقا ليس مقدرا لك. احنا بنتكلم عن الرزق مش هو الفلوس اللي في البنك، نتكلم عن الرزق الذي يقوم به أودك، يعني ومن دابة في الأرض إلى الله رزقها. احنا تحدثنا عن موضوع الرزق قبل كده. فبالتالي انت لما تفهم الحتميات من داخل الإسلام هتلاقي ان انت يعني الأفضل ليك أن تؤمن بالله جل وعلا وحده، وأن تعيش الفترة اللي ربنا حددها لك أن تعيشها في عزة، ولا ترضى لأحد أن يركبك، ولا يعني تخنع إلا لله. انت زيك زي الحاكم الموجود، زي اي فلان، زي اي اعلان، كلكم سواسية، ولا يصح انك انت تطاطي رأسك الا لله جل وعلا في صلاتك. اذا لما بتوصل للموضوع ده هنا يعني يتأكد الوعي لديك اسلاميا، وهو ده الذي تربى عليه السابقون الاولون من المهاجرين والانصار. هم دول الناس اللي وقفوا جنب النبي محمد عليه السلام، هم الذين أقاموا له دولة ووقفوا إلى جانبه. وعلشان كده الجماعة المنافقين خلي بالكم كان هم الأكثر أموالا ونفوذا وأولادا، وربنا قال في الآية 55 والآية 85 ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم. كان معهم أموال ومعهم أولاد، لكن القوة الحقيقية كانت موجودة مع مين؟ مع الناس الذين يعني غيروا ما بأنفسهم. عشان كده المنافقين مع كل الأموال دي كلها ربنا قال ولكنهم قوم يفرقون، يعني يخافون، كانوا بيخافوا، ويعمل الغلطة ويجي يحلف قدام النبي أو قدام كذا، يحلفون كذبا إن هم ما حصلوا وإن ما كانش قصدهم من الخوف. إذا الوعي هو الذي يؤكد القوة، بدون وعي لا تكون هناك قوة. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصة القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.